شنو سميتو هذا؟ دابا نشوفوا واحد المليون. شوفوا، حنا جينا اليوم لواحد ال parc، عرفتي، دار لينا ال navigatore واحد الطريق في وسط العروبيه، وعرفتي كاين هيدا بتيلال، طالعين هابطين، عرفتي ما نقولش لكم واحد الحاله. قلت لها صافي وقيلا تلفنا. احنا دابا يلاه وصلنا ليه. هانتوما حنا وصلنا. بصراحة ال parc كيبان واعر واعر واعر. المهم هو جا في الاتجاه ديالنا حنايا. انا مازال غنصور لكم ونقول لكم بلاصة زوينه. هذه هي l'entrata ديالو. حنا غنمشيو نخلصو وندخلو ومن بعد راني غندير لكم. شفتوا ال parcheggio هنايا راه دير gratuito. المهم ندخل ونوريكم ال parc كيفاش داير. صافي هنايا خلصنا. شحال خلصنا؟ اجي نوريكم شحال خلصنا. دابا غادي نختاروا واش غادي ندوروا لهاد الجهة ولا هاد الجهه. ولكن شوف شحال خلصنا، نقولوا 40 اورو اولا 400 درهم. دابا حنا غنختاروا اش من piscina غادي نمشيو ليها. شوفوا ال parco شحال زوين واعر، عرفتي شحال هو حدانا ما عمرنا عرفناه، والله اكتشفنا. هنا كاينه هاد البحيرة هكايا صغيوره. هنا كاين les ristoranti. شوف شوف دعاء، الورقة مشات. كاينين les ristoranti هنايا. المهم حنا كاين هذاك اللي ديال الدراري الصغار كيلعبوا فيه. حنا غنطلعوا نشوفوا هاد ال piscina اللي هنا كيفاش دايره. عجبنا الحال هو هذاك، ما عجبناش الحال غندوروا الاخرى اللي في الجهة الاخرى. المهم هاد ال parc راه كبير وزوين، فيه بلاصة الباربيكيو الا كنتو بغيتو تشويو. بالحق خاصكم الا كنتو باغيين تشويو كتبرينوطيوها prima، يعني قبل كتعيطوا ليهم وكتبرينوطيوها باش كيخليوها ليكم. جيتو بغيتو غير ديروا ال pique-nique كديروا غير pique-nique. بغيتو تعوموا في la piscina راه كاينين la piscina هنايا. شفتوا ال parc كيفاش داير؟ هنا بالنسبة للباراسولات راهم فابور، فيما بغيتو تجلسوا كتجلسوا. حنا مازال غنطلعوا الفوق ونشوف. شوفوا عرفتي ال parc واعر واعر فن. فيه المساحة الخضراء بزاف كبيره. اللي بغى يجي زعما يدير غير ال pique-nique، اللي ما بغاش يعوم la piscina كاين هذا هنايا، كاين الاخر اللي هي، ومازال كاين وحدين اخرين. المهم دابا حنا يلا خدينا هاد ال parasol هنا. كما قلت لكم الباراسولات راهما فابور. صافي غادي نجلسوا ومن بعد ملي نمشي شي بلايصه اخرى راني نصور لكم ونوريكم. ايوا نتوما الزوينين، حنا جينا عملنا في ديك la piscina اللي هنا زوينه، وجينا دابا لهادي هنايا حدانا. راه حنا فين عندنا ال parasol ديالنا. شفتوا راه غيبان لكم معلق التيشيرت الاحمر، راه هو ميشيل ماصبعي، هذاك هو اللي خدينا تما. باراسولات فابور. الا بغيتو تاخذوا هاد الكراسة هكا اللي كيتسرحوا اللي كتخلصوا عليهم يمكن 3 اورو 50 الكرسي. mais الباراسولات فين ما بغيت، الا هنا في الداخل ديال la piscine اللي لا، في الداخل البلاصة هاد l'area اللي مدورين عليها la piscine اللي خاصك تكون مخلصو من l'entrata، تكون خلصتيه. وكما قلت لكم راه سميتو الدخلة 13 اورو الواحد، وسميتو ويمكن اللي كيكون قل من متر و40 كيخلص يمكن قل، ما كيخلصش بحال الكبار. المهم هو زوين، يعني كما قلت لكم تجيو تجلسوا فيه هكا نهار كامل. فيه ثلاثة la piscina ات اللي هما يا كبار، فيه ال parc كبير، طبيعه، شجر، كاينين الطبالي اللي جيتي شوية بكري كتاخذوا تجلسوا في الطبيله تحت الشجرة كتشدوا بليصه زوينة. هو كيحل مع 9:30 وكيسد مع 6:30 ديال العشية. ايوا هنا نضنا بغيت نمشيو نطلعو لديك la piscine اللي الفوق نشوفو كيفاش داير هنا. ما عرفتش شي لعبه كاينه هنا. المهم هو في بزاف الالعاب ولكن ما دابا ما مخدمينهمش. البحيره شفتو قداش شحال كبير، اللي هي الفوق طلعي حدا الشجر، الظل فين البلاصة اللي بغيتي. وفي كل la piscine فيه كاين حداه طواليت وكاين حداه سميتو فين كتبدلوا حوايجكم وفين كدوشوا. هذيك الهمه ديال الدراري الصغار. دابا عرفتي دابا ماشي الساعة شحال، 2 ولا 3، عرفتي دابا راه من 12 عمران ما شفناهش ماشي كيلعب، ما بقاش رجع. دابا صافي عجبو الحال ومشى يلعب. دابا حتى يجي الجوع هذا يجي يقلب علينا. شفتوا اللي كيجي بكري كيشد الطبيلات هكا زوينين في الضليله. صافي نطلع la piscine الفوق وندير لكم فيديو اخر شوفوا معايا. صافي هذا هو la piscine اللي قلت لكم هنايا، حتى هو صغير ماشي كبيرش بزاف. هانتوما هاد البلاصة هنا جايين للدراري الصغار هكا كيلعبوا فيها. راه عمران كان مضر، كان هنا تلاقى مع واحد الدراري صاحب معاهم وما شي 4 ولا 5 وصافي كيلعب، بقاو يلعبوا هنايا. هانتوما نجي نسوق بكم السفينة، هيا بينا. شو قلت لكم البلاصة شحال زوينة واعرة الا بغيتو تجلسوا تحت الشجر. بالنسبة للبلاصه ديال الباربيكيو كاينه هذيك البلاصة اللي هي راه فيها شحال من شوايه وشوايه، وكل شوية حداها طبله. وفي الجهة المهم حنا جالسين حنا الفوق ليها، وفي الجهة فاش كنا كنمشيو لهنا في البلاصة اللي وريتكم اللي مقابله مع البحيرة حتى هي فيها شوايات اخرين. المهم parc زوين فيه la piscine، فيه كاين اللي كيجي غير كيبغي غير يرتاح ويجلس، هما اكثرية الطاليان عزيز عليهم التشماش، كيبغيو يتشمشوا بزاف. والدراري راهم لاعبين مع راسهم. شوف اش دايرين. وهنا كما كتشوفوا صافي داز نهار ديالنا زوين، وفطرنا ودرنا في داك ال parc وعملنا داز نهار زوين. كنتمنى ان شاء الله ان يكون عجبكم هاد ال mini vlog اللي درت معاكم وتكونوا استمتعتوا معايا بالنهاية اللي داز زوين والاجواء الرائعة. الى فيديو قادم ان شاء الله.